السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اخوان، لاباس عليكم؟ بخير هانيين؟ كي دايرين؟ مزيان؟ عيدكم مبارك سعيد لجميع المغاربة داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن. هنا الاخوان واحد 7 ديال الضروبات معروضات للبيع ان شاء الله الرحمن الرحيم، بتاريخ يوم الاحد 31 شهر 5 2026، 31 شهر 5 2026، عند اخ اسماعيل، نواحي مكناس بالضبط، منطقة ديال القطارات، منطقة ديال القطارات قرب قصر علاء الدين، على الدخلة ديال البومبا تبارك الله، واحد كيلومتر ونص هكاك او كيلومتر. كاينه تما الضيعة ديال الاخ اسماعيل كما كتشوفوا تبارك الله. اللهم يسر لجميع الخوت. غادي نبداو معكم ان شاء الله وحده بوحده مع الاخ اسماعيل، غادي يورينا كلشي ان شاء الله. وقبل ما نبداو معكم ان شاء الله، اللي بغى يشترك معنا في القناة مرحبا به، ديروا ديك j'aime الفيديو، بارطاجيو الفيديو. الفيديو غادي تلقاوه ان شاء الله في الصفحة ديال اليوتيوب، القناة ديال اليوتيوب، وفي الصفحة على الفيسبوك. تبارك الله عليكم، وخليو j'aime الفيديو. غادي نبداو معكم مع الاخ اسماعيل. سي اسماعيل، لاباس عليك؟ مزيان؟ خويا سعيد، بخير؟ هانيه؟ هاني. لاباس؟ انت مزيان؟ الحمد لله. الله يحفظك اخويا سعيد. الله يبارك فيك. عواش مبروكه. الله يبارك فيك. خلينا واحد. عواش مبروكه على المغاربة كاملين داخل الوطن وخارج الوطن، باش ما تمناو. تحية متبادله، والتحيه ديالك راه وصلت ان شاء الله الرحمن الرحيم. الله يحفظك اخويا سعيد. تبارك الله. سي اسماعيل، عيطتي لي البارح، رصيتي معايا على شي ضروبات كسابيات للبيع ان شاء الله. الزريعه. الزريعه. الزريعه ان شاء الله. اللي بغى يكسب ان شاء الله الرحمن الرحيم. القرقاع. تبارك الله. القرقاع ان شاء الله. ان شاء الله. كلشي فرطاس. كلشي فرطاس. كلشي فرطاس. كلهم قرعات. واخا نوريهم الوجه ديالهم غير بشوية عليهم. انا كما كتشوفوا خوتي فعلا. نوري لهم الريوس ديالهم باش يعرفوا. هادو الريوس ديالهم راه غادي نمشيوهم ان شاء الله وحده بوحده من يكونوا داخلين. لا غير من تما كيبانوا. تبارك الله، كما كتشوفوا هادو يعني ديال الكسيبه تبارك الله، كلهم كسابيات ما شاء الله. غنبداو ان شاء الله بالاول اخويا اسماعيل تبارك الله. كما كتشوفوا هادي شمن la race هادي اسماعيل؟ هادي فليك. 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 فليك تبارك الله، هادي فليك في. فليك. فليك في تبارك الله ما شاء الله. كما كتشوفوا هي ضروبه، اللهم بارك. غادي نقولوا الثمن ان شاء الله. ان شاء الله الرحمن الرحيم. الثمن واش غادي تقولوا اسماعيل ليهم كاملين ولا؟ لا كاملين. كاملين. جملة. كاملين. وبحال دابا اللي بغى وحده مثلا غيكون الثمن ديالها بوحدو. مرحبا. يعني ما غيكونش الثمن الجملة بحال ثمن الفرد. اللي بغى سميتو حنا ها هما الضرايب بالارقام باينين. من الاولى حتى التالية. من الاولى حتى التالية. بغى شي حاجة مرحبا به. اللي بغى شي حاجة يعني مرحبا. حيت فيهم اللي ضارين. اللي بغى يدخل عليهم كاملين يدخل عليهم كاملين. كلشي مرحبا. بالنسبة للاخ اسماعيل قلتي لي قبيلة راه كاينين واحد 4 لداخل. كاينين، خلينا نكملوا هادو ونخرجوا. هادوك غنديروا الفيديو ديالهم بوحدو. الفيديو ديالهم بوحدهم ان شاء الله الرحمن الرحيم. هذا هو اللي كاين الاخوان. التصوير راه جديد بتاريخ يوم الاحد 21/5/2026. هذه الاولى ها هي كما شفتوا. الفليك اللي قلنا. هذه الفليك ان شاء الله. بقاو معنا الخوت، راه غادي ان شاء الله نمشيوهم لكم وحده بوحده، راه غير ندوزوهم. غادي يقول لنا الثمن الاخ اسماعيل. هذه الجوجه ها هي حتى هي كسابيه تبارك الله. ها هي كما كتشوفوا مليح. ها هي كسابيه ما شاء الله. هذه الجوجه تبارك الله. غير بشوية عليك اسماعيل. هذه الثالثة. هذه الثالثة تبارك الله. شنو الماركة هذه؟ هولشتاين. هذه هولشتاين. هولشتاين غير هذيك اللي فليك. هذه هولشتاين. كلهم شطاينيات. كلهم هولشتاينيات. كلهم شطاينيات تبارك الله. هادو عاليات، هاد الثالثة هذه. هذه عالية بزاف. وهذه حتى هي تبارك الله كما كتشوفوا. هذه ها هي غير بشوية، غير بشوية باش يبان كلشي مزيان. ما كاينينش هادو اللي ملقحين شوية ولا انا دابا غنوريك واحد 4 هنا هما اللي غنوريهم. فاش غنحدهم غنوريهم. هذه الاخوان الخامسة تبارك الله. هذه السادسة. هذه السادسة. عندك دابا سعيد من هنا. هذه. وهذه. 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 ضاربين. هادو 4. 4. هادو ضاربين باش ضاربين؟ بالعجل. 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 واش عاد ولا؟ غتكون عندهم المهم غيجيو مع ديك البرود ديال الولادة ديالهم. ياك. شهر 10. يعني يكونوا عاد كيتلقحوا. غتكون عندهم ديك شهرين ونص 3 شهور. دابا. حاليا. غنبقاو صافي. تبارك الله كما كتشوفوا يعني هادو قال لكم ودي ضاربين بالعجل. بالعجل. هادو ب4. هادي. ها الاولى. الثالثة والرابعة والخامسة والسادسة. والسادسه. هادي تبارك الله. هادي لا. هادي ما ضرش. هادي واقفة. هادي واقفة. دوك جوج الاولى. هي جوج الاولى. هما هي جوج الاولى. تبارك الله ما شاء الله. كما شفتوا غنشوف اخي اسماعيل من هنايا باش تبان. هادي السابعة ها هي. كلهم فرطاسات كلهم قرعات تبارك الله. كاينين 4 اللي وراكم الاخ اسماعيل قال لكم هما اللي ملقحين بالعجل. بالعجل. الثالثة والرابعة والخامسة والسادسه. العجل بالعجل. هذه السبعة واقفة. هذه واقفة. هي المحل ديالها. انت اييه تبارك الله. كما شفتوا الخوت، غير ضريبات تبارك الله ما شاء الله. ومشمشين. مشمشين اسماعيل. كلهم مشمشين. ما شاء الله، ما كاينش défaut اسماعيل والو. غرام ديال ال défaut كاين شي حاجه انت بيناتنا. هذا ما كاين تبارك الله. كيف اول مرة عاد غنبيعوا للناس. نيشان ودي اخي اسماعيل، هادو سبعة ديال الضريبات ان شاء الله الرحمن الرحيم. كما شفتوا عند الاخ اسماعيل دوزنا لكم وحده بوحده. هاد الاولى هادي الجوجه، كاين اربعة هادو اللي ضاربين ملقحين بالعجل. هادي واحد، جوج، بداو كيوسعوا. هذا انا خويا سعيد. تبارك الله. انا خويا سعيد. انا خويا سعيد. هادي الرابعة، هادي بس هذوك الثالثة ما ضربش ما شاء الله. هادو واقفين، الاولى والثانية والسبعة. الاولى والثانية والسبعة والتاليه هما اللي واقفين. هما اللي واقفين. تبارك الله السر ديال مولانا حسن ما شاء الله. قرطاسه. اللي بغى اسماعيل مثلا جويجات ولا هذا، مرحبا. اللي بغى شي حاجة ما نخسروا، واخا غير وحده، حتى واحد ما نخسروا له الخاطر. اللي عشق شي حاجة نعطيوها له. مرحبا. بقاو معنا الاخوان باش نصوروا لكم ان شاء الله الفيديو الجاي تشوفوا دوك اربعة ديال البقر تبارك الله ديال الحليب فليك. غادي نمشيوهم ان شاء الله وحده بوحده من يكونوا داخلين الكوري، نشدوا لهم المشية ديالهم مزيان باش يبانوا ان شاء الله الرحمن الرحيم. وتبارك الله عليكم الخوت، وكنشكركم وبقوا معنا دائما متبعين الفيديو. بالنسبة للاخ اسماعيل الثمن شنو كنقول فيه؟ الثمن اخويا بغيت فيهم 62. 62 ايوا قاد شوية. ايوا ماشي بزاف. كاين المليحه سعيد ولا ما كاينش؟ ماشي بزاف، ما بزاف والو بالنسبة لهاد الزريعه هذه. ياك اسماعيل؟ راه كاين المليح اخويا سعيد زعما كاين المليح تبارك الله ديال المعقول ماشي ما شاء الله. شنو كتعطيهم اسماعيل؟ ما كتعطيهمش الخضر؟ نعم، كياكلوا الفصه والفراش. الفصه والشبال ولا؟ لا خضرة. خضرة كنحشوا ونعطيوهم. زرحه هنا في البلاد. في البلاد عندنا الفيرما. حتى الا بغيتي بلاتي ونمشيو نصوروها تشوفها. ايوا باش لا مالنا حنا كاع واخا كاع نكونوا يشوف بنادم انت بعينيه. سمعان واقع. ما كنهضروش غير بالفم، كنهضروا في الواقع. نيشان اخي اسماعيل الله ودي. والعلف خلاص، العلف ضروري كتشوف عليهم. ديال العلف غير شوية ماشي بزاف ياك، حيت ديال الزريعه مازال الا سمناهم ما كاين والو. خصهم يبقاو واقفين. خصهم يبقاو واقفين. يبقاو واقفين يعني العلف باش يبقى غير واقفين. باش هما الا سمانو غيتكركبوا. غيتكركبوا ما كاين والو. هذا ما كاين. 62 اخي اسماعيل قابله للنقاش. نحيدوا لهم شوية ماشي مشكل. نحيدوا لهم شوية. اللهم يسر اخويا اسماعيل. كما سمعتوا الاخوان 23000 درهم قابله للنقاش. ضروبات تبارك الله كما كتشوفوا. غادي نمشيوهم لكم دابا بوحده بوحده ان شاء الله. بقاو معنا تبارك الله ما شاء الله. الاخوان دابا غادي نمشيوهم لكم ان شاء الله وحده بوحده. دور اسماعيل، سير سير كما شفتوا. هانتوما الاخوان ها هي داخله الاولى، ها المشية ديالها كما كتشوفوا. سير اسماعيل، سير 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 تبارك الله اللهم بارك. هذه الاولى ان شاء الله. سير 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 غير بشوية عليها بشوية عليها بشوية عليها. ها راه اسماعيل سير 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 تبارك الله كما كتشوفوا الخوت. ها هي وحده بوحده داخله. هذه الجوجه ان شاء الله. ها المشية ديالها ما شاء الله بارك الله. سير اخويا تبارك الله اللهم يسر. سير اخويا سير. هذه الاخوان الثالثة ها هي تبارك الله، هي الثالثة. هذه الهولشتاين بالموبيليار ياك؟ هذه الهولشتاين هذه الاولى اللي ضرات. هذه الاولى من دوك اللي ضرات، من دوك اللي ملقحات بالعجل تبارك الله كما كتشوف. سير اخويا اسماعيل بشوي عليها ما شاء الله. سير اللهم يسر بارك الله. هذه الاخوان الرابعة، الرابعة تبارك الله. هذه سير اسماعيل سير سير دور بشوية عليها غير بشوية. سير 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 سير. ها المشية ديالها الخوت، كلشي كيبان، كلشي واضح، كلشي باين تبارك الله. كاين المليح، كاين الجودة صراحة الله. ضروبات ديال الكسيبه اللهم بارك. هذه الخامسة تبارك الله. ها هي ها هي ما شاء الله هولشتاينيه حتى هي كما تتشوف. ضروبات تبارك الله الخوت ديال الزريعه اللهم بارك ديال الكسيبه صراحة الله. خص غير الماكلة شي نادر تبارك الله يكون ديال الفصه والفراج الله يبارك. هذا هو اللي كاين. ان الفلاح الاخوان ولا الكساب ضروري خصو النادر، لا ما كانش النادر بلا ما تدير الكسيبه ولا ما تضيع فلوسك. هذه السادسة تبارك الله. ها هي الوجه ديالها الخوت. ها بشوية جرى اسماعيل ليه تبارك الله. اللهم بارك. سير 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 اسماعيل سير. نتوما الخوت المشية ديالها هي كلها واضحة، كلشي باين. هذه الستة تبارك الله كلهم قرعات. سير اسماعيل. هذه الاخوان هي السابعة. ها بشوية عليها بشوية عليها اسماعيل. سير سير دابا راه بقات غير بوحدها، بقات غير بوحدها. سير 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 بشوية عليها بشوية بشوية. ارجع حي. سير اسماعيل بارك الله، اللهم بارك. دابا عاد ملي شافتهم عاد غادي سير. والخوت تبارك الله عليكم، خليو واحد j'aime الفيديو، بارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء. هادو 7 ديال الضريبات، مازال لنا الفيديو الجاي ان شاء الله فيه واحد 4 ديال الضروبات. بقاو معنا وتبارك الله عليكم.